السلام عليكم، كديرين؟ لاباس خوتي خواتاتي؟ اش اخباركم؟ اليوم جيت معكم واحد الخريجه في مينيفري. اللي ما تيعرفوش راه كاين في دمنات قريب لقلعه السراغنه. المهم هذه هي الهبطه، غادي نهبط معكم. خص غير الكابي اللي بغى يشري. المهم البنات ديروا لي ال like، ما تنساونيش من البصيمه. المهم راها خريجة زوينة، تشهيت المتتبعين ديالنا يكونوا معانا. المهم راه زوين في الصيف، في الصيف، في الصيف كيكون تبارك الله عامر ومنيضر واعر، زوين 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 زوين. هاد الواد راه ملي كنكون جاية مخفه راه كندوز من هنا، كنخرج من هاد البلاصة، هاد الغار اللي كيبان لكم، وكنخرج من هاد الشيء، من ما كنفوت هاد القنطرة وكنخرج من الفوق. كاينين الناس جايين ولكن الناس قلال ماشي بزاف. كاينين الناس لتحت راه هما، ولكن راهم قلال ماشي بزاف، ماشي كيف الصيف. الصراحة في الصيف راه ما كتلقاش بلاصتك، راه هاد الطريق كدوزي منها كتلقيها عامرة، الدروج فيه كبار، كتدوزي من هاد الطريق ما تلقايش بلاصتك فيها، كتكون عامرة بزاف. كتبقاي هابطة من هاد الدروج، هاد الدورة واش كاينه شحال من دوره هكا كدوري معاها حتى للراس لتحت، باقا الطريق طويلة. اوف سخفت باقا غير هنايا وسخفت. الصراحة راه مني ولدت ما تحركتش بزاف، راه تبارك الله ولدي عندو دابا عام ما تحركتش بزاف. علاش؟ باقا غير كنتحرك غير شوية وكنسخف، حيت ما بقيتش كنتمشى بزاف. يلا هاد الايامات غادي نعطيها للخروج يوميا ونتمشى باش يرجع السوفل. كانت الحرارة وكان الحال سخون، ما كنتش كنقدر نخرج في الشمس. دابا ملي برد الحال غنعود ديما نخرج. اوف فت واحد الناس، واحد المحل كيديروا فيه القهوة زوينة ديك البلاد، كيبيعوا فيه الرمان، فيه الناس بزاف. تفتهم عاد باش طلقت الفيديو. المهم انا راه غادا كندردك طق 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 طق، غادي نهبط الرجلين غادي نمشيو. المهم هذا هو البلاصة اللي قلت لكم تندخل منها، هي هذيك راه هي كتبان لكم، راه ما كيبان لكم شي ناس جالسين تما. هادوك دابا راه غادي يمشيو باش يدخلوا لهاد البلاصة ويخرجوا من اتجاه الاخر. واخا كتبان لكم فيها الشميشه راه باقا طويلة تبارك الله. انا غنحاول انا ومهدي ولد اختي نحاول نخرج من تم باش نخرج من الجهة الاخرى. انا فضل الله الا وصلت لتحت ولقيت راسي باقي فيا ما يتمشى راه غادي نخرج منها، راه باقي الطريق قدامي طويلة. شحال زوينة تكوني انت هكا لتحت تهزي الفوق تلقاي راسك في الحيط فوقك، الجبل فوق راسك. ها المهم انا راه قريبه، باقي ليا ما عرفت شحال من دوره ونوصل لتحت. انا قريبه ولا كيتسمع الحس ديال الماء. المهم انا قريبه دابا لتحت، ما بقى ليا والو، بقات ليا واحد الدورة ونص. بقات ليا هاد الدورة ونهبط. المهم انا اليوم راني جبت ولد اختي باش يدور، حتى عمره ما جا لهنا. صراحة منظر زوين. انا راه كنجري باش نهبط بالزربه، اللي صحيح راه كيهبط هكا كيبقى غادي من وسط الجبل. انا اختي عيانه ما فيا ما يهبط من تما، كنهبط غير بشوية عليا من الدروج، مع الدروج كبار. ايوا انا جبت مهدي، خليت سليمان وطلعت من الدار خدام، عيطت ليه قلت ليه راه نخرج مهدي، قال لي سيري. تحشر ليا رجلي. صراحة الناس راه كاينين لتحت، راه كاينين كيشويو. ها هو المؤمنين خارج، نزوم ليكم خارج من وسط هاد الحجرات هاد الجبل. حنا دابا ولينا لتحت، راه وصلنا تبارك الله قداش الجبل. حنا ولينا لتحت ولا شي فوقنا. ملي كنهز راسي فوق تندوخ، وليت انا لتحت في الجبل فوق راسي. مهدي تا هو راه تيصور. صافي دابا راه حيدو الدروج، بقات غير هاد الزنيقات منين غنهبطو. يا ربي السلام. يلا مهدي عندك شي ركاب يهبط. المهم انا وصلت دابا لتحت صافي، هو هذا الماء شي خارج. كاينين الناس هنا، بغيت نصور ولكن جالسين الناس. هذا هو الجبل تبارك الله. في الصيف راه ما تلقاش بلاصتك هنايا والو، ما تلقاش بلاصتك، تلقى الدنيا عامرة بزاف. الجبل من الفوق زوين زوين زوين. اللي بغى يجي لهاد البلاصة راها رائعة زوينة، هي راه في طريق اوزود. اخيرا هبط مع هاد الماء. كل ما كانش البرد كون راني دخلت حيدت الصابون وتقاشر. صراحة راه زوينة هاد البلاصة. اوبلا يلا المهم bye bye عليكم، كنتمنى هاد الخريجه تعجبكم، راها فنه الصراحة. مفرشين هذيك البلايصه اللي بغاها كيكريها. ها هي المنطقة اللي بغا يجلس هنا يستراح شوية، يشوف الجبل على خاطرو. اللي بغا اتاي والقهوة راه هي. يلا bye bye عليكم.